اللي انكسر ممكن يتصلح إذا كان الكسر بسيط وموصلش لحالة تفتيت. في حاجات كتير ما ينفعش مع التصليح، ومكانها الطبيعي بقى في كارت الزبالة، لأن وجودها بيسيء لمنظر المكان بكركبته، وممكن قوي يسيب أذى للموجودين فيه واللي عايشين حواليه. ده بالنسبة للحاجات المادية. أما الحاجات المعنوية اللي جوه البني آدم فده من الصعب إصلاحها، لأنها متعمقة جواه وصعب الوصول ليها وعلاجها أو حتى استئصالها، فبتفضل جواه تجرح فيه وتمزع في دواخله مع أقل حركة للذكريات وتقلبها.